هلا والله ladies and gentlemen، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام. جيتكم مقطع جديد يا اساطير. بس شو رايكم بهي معلم؟ شو رايكم بالتعليقات بالهال القبعة؟ So حبايبي، مثل ما انتم شايفين اليوم نزلت عنا الفارس الاحلام يا زلمة. اول ما شفته ذكرني بجلاندايزر. ما عرفت مين بيعرف جلاندايزر، ما اعرف، اكتبوا مين بيعرفه، ما اعرف، بس شكل وما شكل. اكتبوا مين بيعرفه، اللي حيعرفه بس من المواليد 2000 وورا. المهم حبايبي، مثل ما شايفين هي نزل عنا هذا الفارس المخيف، okay، ونزل عنا بنفس الوقت ثلج يا جماعة. So قبل ما نبلش هذا المقطع يا اساطير، لا تنسون بزر ال like وال share والمشاركة وزر القلب وكل شيء، ولا تنسون تفعلوا زر الجرس يعني مرة ثانية، وصلوا على الحبيب. ايوه حبايبي، وبالمناسبة شباب لا تنسوا فتحنا قناة جديدة، يعني اللي ما بيعرف هاي هي حبايبنا، okay، اسمع عليكم، الرابط راح يكون تحت بالوصف يا اساطير. الله يسعد لي اياكم حبايبي. بهذه القناة شباب مثل ما قلنا لكم هذيك الفترة، اللي ما بيعرف راح ننزل ان شاء الله بهالقناه فيديوهات العاب منوعة، تختيم والاخر، يعني شوي شوي شباب. بس ولكن الان نحن الان نبلش بسلسلة ال ARK، okay. وبالمناسبة يا شباب بنفس الوقت نزل ب ARK ديناصور اسطوري، فهمتوا علي شلون؟ رح ننزل ان شاء الله بس يجي هذا المقطع رح ننزله بعد شويات صغيرة، رح ننزل لكم المقطع تبع الديناصور الاسطوري يا شباب. اكيد منكم عم بنتظر شلون يعني نروضه وظبطه. المهم شباب نلتقي في هذا بعد شوي. okay خلينا نبلش شباب ونشوف الوضع شو راح يصير هون بالعجله. طبعا مثل ما بتعرف خلينا نعمل اي، انا بعرف الحظ رح يكون بيض، ما بتوقع ابدا انه رح يطلع لي من اول لفه. okay نضرب اول لفه لتشوف، لنشوف. ايوه يا معلم، قول لي قول لي فتح، يلا اللي بعده. عند لنشوف فارس المخيف. والله معلم ما راح يجي يا شباب، شكله ما راح يجي، ما راح يجي باول لفات شباب. اوه عليه تخفيض حلو، عليه تخفيض، حاطين عليه تخفيض. لا يا جدك لم تزبطها معنا، نعمل لها فتح. ليش ما بعمل فتح؟ احنا بعد ما بعمل فتح. والله في تخفيض تاني حلو. شد جين شد جين. okay باقينا عليه باربع لفات، يا بسم الله. okay هات نشوف. اوه قربت والله قربت يا شباب، يعني كنت يعني كان باقي الاول قبل الاخيرة كانت زبطت معلم. يلا روح ناخذ هدول على اليمين، هدول كمان. okay 250 يشوف الوضع. اوه الثلجة حلو، شفنا ثلجة المخيفة معلم. اللي يا سلام يا سلام، والله ترى مشغول عليها شباب الثلجة، ها؟ يعني شوف الجمجمة هيك والشمعات على اليمين وتحت. اوه nice، حلو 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 nice. okay اللفة الأخيرة يا شباب، هل راح يطلع لهم أول لفة ولا لا؟ باللفة اللي قبل الأخيرة ولا شلون؟ مستحيل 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 شباب، الحظ البيض يبقى بيض يا شباب. okay اضرب لهون، نفتح هذا السكين معلم، نعمله تزويد مباشرة وندخل على وش اسمه؟ ندخل على شو ندخل؟ ايه جيب ال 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 الثلجة. يلا go. okay نجي لهون، نجي على القنابل، لا مو قنابل، القبضة، القلاب، القنابل شو؟ ايه القبضة. ايوه هون قنابل. صدقوني يا شباب انا بس عمال مصحصح شوي. تمام نجي لهون، وين وين وين؟ هاي هي باللوز نعملها تزويد، وهي هي التلجة، التلجة الجميلة. okay نجي لهون، اطلع من هون. ال skin ما حابب اشوف ال skin هيك بشكل يعني قطعة قطعة قطعة، شوف الوضع شلون. okay هذا اول skin يا جماعة. اوه والله القناع يعني ماخذ راسه منيح يعني لوز. okay نشوف الجسم، والله شكله يعني مو هذا الجسم يعني الكبير. طبعا الشباب العادي بعرف هيك بعمل عشان اشوف الفرق بين بين السكنات بالبنطال وال skin. okay تمام خلينا نشوف نجي لهون. لا والله صراحة البنطال كمان ماشي مشي. الحذاء، الحذاء شلون وضع الحذاء؟ الحذاء كمان مو مثل العادة معلم بيعملوها حذاء معلم اضراس اللاعب. حلو حلو، لا صراحة متفوق ومرتب شباب. ذهبي هيك بذكرها بجلاندايزر. okay خلينا ندخل نجربه، let's go. okay خلينا ننزل على ال factory يا شباب، نشوف الوضع شلون راح يصير. والملي حاطط النسر يا جماعة، راح يشقوني شق. يا الله. اوه لي لي ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله تعدي على خير هال game يا شباب. والله بدنا نروح يا شباب، يا قاتل يا مقتول علي، تزبط معنا تزبط معنا تزبط معنا معلم، ما في مشكلة. يلا نروح. اهم شيء نشوف شلون وضع ال skin معلم بالقلعب. يلا يلا ما في نسر ولا دول وصلوا على البيت شباب. يا لهوي. يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا لهوي، في سكوادين، ثلاث سكوادات، وال وال. المهم جاب اذا بطلع من هون عايش كثير حلو. يلا بسم الله. السلام عليكم. ايو ايو، والله ناس جديد عم بضرب بعض، عم بضرب بعض. هيك سميتي حلو حلو، ان شاء الله نصطدنا شي واحد هيك شباب، نسرقنا شي واحد. والدنيا خربانة ها. السلام عليكم. لا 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 لا، دم. شوف معلم عنده سكار وعنده اموره باللوز. هذا نسرق هذا. nice. هيو اهرب عليكم، اهرب يا شباب. بس ما معي دم 82 يا شباب، شو لحق حالي هلا انا جبت شي دم او شي شغله شي عامله هذاك ما يقدر. اوه هي دم، هي هي med kit، هي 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 med kit. لك مساعدة جديدة لك، مساعدة جديدة يا شباب، مساعدة جديدة. لا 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 حبيبي انت روح، انت روح طول بالك. هذا على اليسار؟ فين؟ ماذا يجي يغدرني يا شباب، يجي لعندي. ايوه عبي دمي. نروح عليه يا شباب، قول بسم الله نروح، لازم نروح عليه. ما بقدر، ما بقدر اخلي هيك. شنو؟ لا هو؟ ايوه لازم بس يطلع راسه عليه بشوي شوي. صوت واحد. ايه من هذا؟ هي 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 لم تزبط معنا. زلمة حتى يضرب ضربني هذا منو عجل يا ربي. okay يلا يا شباب، يعني معلش شباب، اول game هيك مشيها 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 يا جماعة، مشيها مشيها. so حبيبي الله يسعد اياكم. هيك بكون تم مقطعنا الجميل يا صديقي. الله شكرا كثير لوجودكم معنا، ان شاء الله استمتعتوا معنا. بتشكركم كثير شباب لكل الصراحة، حطينا لايكات كل شيء الاسطورية. الله يسعد لي اياكم حبايبي. ورجاء منكم حبايبي انكم تروحوا تشوفوا القناة الجديدة، تعال شوف معلم، تعطينا رايك معلم الاشياء الجديدة راح تنزل. okay وبتمنى لكم يوم سعيد ونشوفكم على خير. لكم السلام عليكم. مات لا تنسوا شباب تشتركوا بالقناة هذيك. okay باللوس شيء باللوس او.